قسما برب النازلات الماحقات، إنها هنا قمنا لتحيا الجزائر. تحيا الجزائر ويسقط ما دونها من شرذمة ومرتزقة وعصابات. من جبالنا، من هضابنا، من سهولنا، بل من شوارعنا طلع صوت الأحرار ينادينا للاستقلال. لاستقلال مؤسساتنا وتحرير مقدراتنا وثرواتنا ومكتسباتنا من أيادي العبث والفساد. قسما برب النازلات الماحقات، إن على عهد الشهداء باقون. ما خن وما ينبغي لنا أن نخون عهد بمهيدي وسي الحواس والفحل جميل بحيرة وسائر الشهداء ومن سار على دربهم بإحسان إلى يوم الدين. دماؤهم الزاكية الطاهرة ما سالت إلا لتظل بنود الوطن لامعات خافقات في سماء الجزائر، وليس من أجل وطن غير الجزائر ثرنا وثارت سلميتنا ضد كل معتد أثيم، ضد كل متواطئ متآمر متخاذل. قسما برب النازلات الماحقات، إن جبالنا ستظل كما عهدناها شامخات شاهقات، بل ساحتنا ستظل شاهدة على ملاحم سطرناها بوعينا الذي صد كيد الكائدين ودرأ عنا حقد الحاقدين. إنها هنا قد عقدنا العزم على أن تحيا الجزائر، فاشهدوا أن قهرنا بسلميتنا أعادينا، وبها أيضا لقنا المتربصين بالوطن دروسا في الوفاء والبقاء على عهد الشهداء والأحرار والأبطال، وإنا على الدرب كذلك سائرون. منذ أن صدحت حناجرنا دحرا للباطل وإعلاء لصوت الحق، صار يسغى لنا لما نطقنا فاتخذنا رنة الهتاف وزنا، وعزفنا نغمة التنديد لحنا، وعقدنا العزم أن تحيا الجزائر. فاشهدوا فاشهدوا فاشهدوا، إنها هنا قمنا ونحن أحرار الجزائر.